انتهى للتو اجتماع لجنة شؤون البيئة العاشر يوم الأربعاء الموافق 20/4/2022. نقطتين للأسف اليوم يعني صار شيء مزعج، وأول مرة يصير في مجلس الأمة، ولذلك يجب أن يكون هناك موقف من قبل الحكومة ليس فقط من قبل وزير الكهرباء المشرف على نقطة الارتباط. اليوم اجتماعنا كان في وجود لجنة الارتباط بوجود الأخت نهيل عبد الرزاق أمين عام اللجنة، لجنة الارتباطات اللي هي التعويضات البيئية اختصارا أو مجازا. وكنا نناقش موضوعين أو موضوعين تحديدا. الأول المتعلق في التعويضات في القطاع الزراعة، وفي لغط كبير ساير فيها. أنا أتوقع لازم يكون هناك لجنة تحقيق من قبل المجلس حال انعقاده لمناقشة العقود مالت الزراعة. وللأسف الشديد المدير السابق مدير الهيئة العامة للزراعة والثروة السمكية السابق لم يرسل كتاب الاعتراض المقدم من الإدارة الفنية إلى لجنة المناقصات فيما يتعلق في التعويضات الزراعية اللي تتكلم تقريبا عن 500 مليون دولار. وبالتالي هذا الموضوع، وأنا أنصح الآن الهيئة العامة للزراعة أن ما تمضي قدما في توقيع الأربع عقود القادمة إلى أن نتأكد من أن الأمور الفنية منضبطة وصار فيها لغط كبير. الموضوع الثاني اللي أزعج نهيل وللأسف الشديد ما فعلته اليوم لا ينم عن سلوك حكومي محترم أمام مجلس الأمة المتمثل في لجنة شؤون البيئة. أنا وجهت لها سؤال واحد فقط، اشتاطت غضبا وقامت من اللجنة وطلعت من اللجنة. وهذا سؤالي إخواني بس أساس أكون واضح معاكم. وأنا اليوم الاجتماع بكامل أعضائها بوجود المقرر الأخ العضو مبارك كيف الحجرف، وعضو اللجنة كذلك الأخ مهلها المضف. سألته سؤال واحد على الكويتيين، قلت لها أنت ليش ما تعينين كويتيين؟ كم عدد الأعضاء الموظفين؟ قالت 15 وهي 16. كم عدد غير الكويتيين؟ 7. شنو تخصصاتهم؟ 3 محاسبين و3 IT وسكرتير. قلت خلني السكرتير، ليش ما تعينين الكويتيين؟ والله أنا أسأل الوزير. وين السؤال الثاني اللي ما أدري وكاو أنا كاتبه كاو، هل أنت يا نهيل عطيتي لموظفين وهم على رأس عملهم 24 راتب وهم على رأس عملهم سويت لهم باكج؟ قالت والله السؤال أنت سألت فيه سؤال برلماني وأنا أرسلته للوزير، الوزير خليه يرد عليك. زين وين التقرير اللي تعهد الوزير في دون انعقاد ماضي إن بتكويت نقطة الارتباط؟ قالت والله أنا كتبت تقرير رفعته للوزير، كلامي واضح في شهود الأعضاء. قلت لا، ولذلك هي رسالة الوزير. الوزير نقطة الارتباط نهيل المفروض من باكر ما تداوم. لم تحترم اللجنة ولا رئيس اللجنة ولا مجلس الأمة ولا مقرر اللجنة ولا عضو اللجنة ولا الهيئات الحكومية الموجودة، الهيئة العامة للبيئة والهيئة العامة للزراعة. وقامت قالت أنا الاجتماع بطلع. قلت لها ما من حقك، اجتماع قائم. قالت والله ما في أحد يلزمني. بالله عليكم هذول مسؤولين حكوميين؟ بالله عليك يا وزير النفط المسؤول عن لجنة ارتباط ترضى وهي تعامل مجلس الأمة بهذه الطريقة؟ دكتور محمد الفارس، ما عندك إلا طريق واحد، إما أن تختار الانتصار للمجلس وللجنة وللأمة، أو تختار نهيل، والقرار عندك. أنا أقول لك هذه إذا باكر داومت أنا أعتقد استحقاق حقيقة محاسبة أي وزير يقف مع لجنة ارتباط وهي لا تحترم اللجنة ولا تحترم الكويتيين ولا تحترم الموظفين. يعني بالله عليكم اخواني، حين نتكلم في 2022 ما اقدر اعين موظفين IT ولا محاسبين اي غير كويتيين، وزعلانه الاخت وتقول لي متحده. ما في شيء يمنع من متحده ان اعين كويتيين ابدا، ما في شيء. وهذا الكلام عشان اللي بس بنرد عليه التدرج. انا من دور انعقاد ماضي فزعت للمواطنين وللشباب وقلت لها لازم توظفين كويتيين، وتعهد الوزير انذاك محمد الفارس
ولما يسألها بهذه الأسئلة تطلع من اللجنة وتقول أنا أتعذر ما أقدر. وأنا ما أشهد إخواني كذلك، مقرر مبارك هيف الحجرف والأخ محلها المضاف، وقامت من اللجنة. ولذلك أتمنى منك يا دكتور محمد الفارس الزميل قبل أن تكون الوزير أنك تنتصر لبيت الأمة، لمجلس الأمة، وإلا فمساءلتك مستحقة.